أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اخوتي السلام عليكم. نعتذر عن هذا الانقطاع، وان شاء الله normalement نولي ندير une vidéo par semaine باش نتكلموا على الشرح تاع عقيدة ابن أبي زيد القيرواني، الرسالة تاع ابن أبي زيد القيرواني، الجزء الأول اللي يتكلم عن العقيدة. الحق زعما la tentation كبيرة باش نهضر على l'actualité nationale ولا internationale، mais زعما يصرا صوالح des fois تقول ما تهدرش خير من تهدر، زعما يعجز اللسان عن التعبير. Pas plus tard qu'hier شفت هذيك communiqué de presse تاع، enfin شفت communiqué في l'APS concernant هذاك السيد اللي صدم على مجلس القضاء تاع Alger. شي زعما والله العظيم. Bon, je vais changer ال titre تاع la vidéo، normalement نعاود فيديو واحدة أخرى، sinon زعما ماشي فكرني بواحد la blague، c'est-à-dire كي قريت c'est-à-dire ce qui se passe، parce que généralement الاولى هضروا الناس في الجرانين هذوك تاع ربعة دورو، وقالوا زعما دخل واحد ولا دخلوا جماعة وداو les informations، داو les dossiers وخسروا les dossiers et cetera من ال siège تاع la cour d'Alger. بصح bon، قلت زعما كي تجي حاجة officielle ولا زعما الواحد يشوف، parce que زعما بلادك تعيا زعما t'intéresses، parce que تبقاش عايش فيها زعما. هذيك communiqué تاع l'APS، هضر هذاك ال procureur général، قال لك زعما قضبوا هذاك اللي دخل، alors l'auteur dénommé BY عنده 35 يسكن في لوساندي، multirécidiviste condamné pour des faits similaires. فاهم les faits similaires؟ انا هادي ما فهمتش مرة، parce que زعما صح معليش قضبوه كاع، بصح les faits similaires ما فهمتش، parce que من بعد قال لك contrairement à ce qui fut rapporté، قال لك السيد زعما ما سابوطاش les installations، ولا قال لك ces derniers ne furent nullement atteints et sont opérationnels à 100%, a assuré le procureur général. قال لك باللي il a démenti كاع باللي y a eu disparition ولا dissipation de ولا de détérioration de dossiers. قال لك base de données ne fut nullement touchée. الحق زعما دوك السيد هذا شا تخليه يدير؟ C'est-à-dire l'auteur d'une intrusion، هذا l'auteur de l'intrusion، c'est-à-dire دار غير l'intrusion، c'est-à-dire غير دخل مجلس قضاء، وهو il est condamné pour des faits similaires، c'est-à-dire مداري يدخل، c'est-à-dire الانسان هذا جاي غير يدخل كوام، زعما جاي هكا جاي يبغي يدخل وصاي، زعما ما يخسر ما يخون، ما عرفتش les similaires زعما les faits، ولا جاي يبغي يدخل المجالس تاع القضاء، spécialité تاعه غير يدخل les cours هكا تاع شي زكا. زعما تفكرت على la blague، زعما جاتني تمتم كي قريت هادي، زعما تصورت ليك بكري فهم blague هادي، blague هادي نعرفها من بكري زعما 20 ans en arrière. ولا قال لك كان واحد كان يخون الكباش، يخون الكباش ويذبحهم، يذبحهم ويبدا يسلخ، فاهم؟ يخونهم هكا يبدا يسلخ هذيك تاع هكا، هيا قضبوه هكا. المهم قضبوه منا، كانت الدولة تاع زعما تاع الاخر تاع قطع اليد، قطعوا له يده كي نقضب هكا، زعما كي قطعوا له يده قال لك ديروه في الزيت هكا باش زعما ساعات عباد الدم يحبس ولا مش عارف. المهم كي يديروها في الزيت تكورت له هكا يده ولات، فاهم؟ قطعوا له هنا ولات كي البوريطه. يعني قال لهم منين طلقوها هكا، قال لهم هذا وين تسقمت السليخ اللي يسلخ بالخوف. ايش هذا ماشي يخون الكباشك، فاهم؟ جاي يبغي غير يسلخ. السيد هذا جاي كيما هكا، جاي يبغي يدخل يا صاي. دوك نعملو.